ينذر من؟ وودي نقار الخشب. غزو خاطفي الطيور. مساء آخر جميل. أتعلمون ما الذي سيجعله مميزاً؟ بيتزا ساخنة. ضوء نجم لامع، أول نجم أراه اليوم. أتمنى لو أن أمنيتي قد تتحقق الليلة. ها؟ واو، يا للروعة! خدمة توصيل البيتزا تطورت كثيراً. جدتنا تهبط بالسفينة أفضل منك، وهي عمياء بعين واحدة. جدتنا لديها عين واحدة فقط. تماما. نعم، كما أقول لك لا تقل ذلك. لا أود ماذا المقاطعة تريد؟ يا صديقي، لكن هل البيتزا خاصة معكما؟ بيتزا؟ نحن فضائيان من مجرة بعيدة. اسمي جلورب نوب الثالث. وأنا تود. تم إرسالنا في مهمة لإحضار كائن أرضي إلى كوكبنا لدراسته. ماذا؟ هل تود أن تتطوع؟ هل سيكون هناك بيتزا؟ لا، لكن سيكون هناك اختبارات ولمس. وربما بعض التحليل. شكراً على هذا العرض، لكن تذكرت أنني أود أن أبقي جسمي على حاله. ربما مرة أخرى. توقف أيها العينة الأرضية لا. أوبس، ربما كان يجب أن أصرخ شجرة. أوه يا للهول، هذا رائع. خدعة البيتزا ثلاثية الأبعاد. صم. قضي علي. ماذا؟ كيف يمكن أن يتسمم من بيتزا ثلاثية الأبعاد؟ أنا أعتقد أنه يخدعنا. وأنا أيضاً. لا مزدوجة. أتساءل عما يفعله هذا. أنا ذاهب الآن، لكن أرحب بكما متى تريدان. هذا الكائن الأرضي سيتعلم أن رأسين أفضل من رأس واحد، حتى لو كان أحدهما أحمقا. أستطيع سماعك، تعلم نتشارك نفس الجسد. لا تذكرني بذلك. بيبروني. ماذا؟ واو! يايكس! كل طفل سيرغب بواحدة من هذه. هو تحديد الهدف، هيا. هذا سيكون ممتعاً. يوهو! هنا أيها الرجل الآلي. انظر ما الذي فعلته. كسرنا الجدار الرابع، كان حادثا. لدينا تأمين. أتمنى ذلك بالطبع. أعتذر عن ذلك يا رفاق. والآن أين كنا؟ أجل. هيا أيها الجبانان، أرياني ما لديكما. هيا هيا. أنت هنا أيها الممتلئ بالبراغي. هذا يكفي. لا مزيد من الفضائي اللطيف. أمسكت به. هذا أفضل ما لديكما. أستطيع وضع إشارة على نفسي.
أريد بعض الخصوصية. أو آسف جدا. اعذرنا رجاء. هاي، انتظر لحظة. ها؟ أين ذهب؟ يا صديقي، ارفع رأسيكما هنا في الأعلى. حقا؟ هل هذا أفضل ما لديه؟ أتمنى أنكما احتفظتما بوصل الشراء. نحن نستسلم. إذا رأيتكما في الجوار مجددا سوف أجعلكما تمتلئان من ثقوبك مرشات العشب. دعنا نذهب من هنا. أوافقك للمرة الأولى. إن هذا الأرضي مجنون. مجنون؟ سأعتبر هذا إطراء. مرحبا، أريد أن أطلب بيتزا من فضلك. لحظة واحدة. سوف أحضر لأخذها. لا وقت كالوقت الحاضر. وودرو والتكر يتحدث. وودي، أين كنت؟ إن عيد ميلاد سبلنتر ونوت هيد قد بدأ منذ ساعة. لقد كنت في طريقي إلى الباب عندما اتصلت. جيد، لأن التوأم يتحدثان عن الهدايا التي وعدتهم بها. الهدايا؟ نسيت أن تحضرها صحيح؟ ويني، كيف يمكنك أن تظني بأنني نسيت الشيء؟ وحدة تحكم ألعاب الفيديو الضخمة؟ اسمعي، إنها هنا في حوزتي، مغلفة وجاهزة. أوه رائع، أراك لاحقاً. إن كنت وحدة تحكم ألعاب أين سأختبئ؟ أو لا. فيو، القطعة الأخيرة. أوه. هاي، هدية ميلاد التوأم ليجو. هذه هدية عيد ميلاد أولاد أخي فيليب وتاسكر. عد إلى هنا مع هديتي. عينات من الجبن. أوه. أيها الطائر المجنون ذو الشعر الأحمر. واو. إذن تريد اللعب في الطعام أليس كذلك؟ خذ هذا. عينات. مرحبا ويني. وودي، أين أنت؟ سنبدأ بأغنية عيد الميلاد. هناك زحمة سير فقط. عندما أعثر على ذلك مرحبا يا راقصة الباليه الجميلة، هل رأيت ذلك؟ وحدة التحكم خاصتي. مهلا. أيها العصفور الصغير، لن تفلت مني هذه المرة. عينات الجبن.
أنت تغضبني كثيرا. ها؟ واو واو. ها، لقد أصبحت وحدة التحكم معي أنا قار الخشب. لا أصدق أنني خسرت وأنا ما فوق معه. ها؟ وحدة تحكم من فضلك. نقدا أو عن طريق بطاقة؟ سآخذ هذه، شكرا لك. يوه. انتباه إلى المتسوقين. متجر بولف مغلق الآن. سنفتح في 10 صباح الغد. انتظر أرجوك. لقد علقنا في الداخل. ما الذي سنفعله طوال الليل؟ أنت جيد. هذا جيد. أنت جيد في هذا والي. انتظر لحظة. ليلة عيد الميلاد. والآن أين سأضع الإكليل؟ يوه، يبدو أن سانتا قادم باكرا. مرحبا والي، ماذا تظن نفسك فاعلا؟ هذا العام سيكون لدي أكبر شجرة ميلاد في الجوار. لكن هذه ليست شجرة ميلاد، إنه منزلي. إذا منزلك سيقضي الميلاد خارج منزلي وهو مغطى بزينة جميلة. لا شيء يمثل عيد الميلاد كرجل ثلج. لم ينتهي الأمر بعد يا نقار الخشب. علي أن أجد مكانا مناسبا. واو. سانتا؟ أوه، هذا العيد أريد حصانا ودراجة ولوحة تزلج وخوذة فضاء، لكن سأقبل بالحصول على كومة ضخمة من النقود. تريد أن تجعل المعركة كبيرة أيها العصفور الصغير؟ سنجعلها كبيرة. علي تعليق هذا قبل أن... ها؟ لا شيء يمثل روح الميلاد كالآلات الثقيلة. انتظروا قليلا. لا أستطيع أن أرى شيئا. أين أنا؟ لا تقلق، هذا الجليد قاس جدا، أترى؟ يبدو أنني كنت مخطئا. عليك أن ترتدي ثيابا سميكة وإلا ستمرض. هل
هل يبدو المكان هادئا جدا؟ أكثر من اللزوم. كما اعتاد أن يقول جدي وارلوس: إن لم تنجح في المرة الأولى قم بتفجير شيء ما. أتريد ولاعة؟ أوه. هاي والي، فلنتحدث. لقد فات الأوان يا نقار الخشب، لقد فقدت صبري. نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا، نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا، نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا وسنة سعيدة. ميلادا سعيدا وودي، ميلادا سعيدا وولي. هاي، ما الذي نفعله والي؟ إنه وقت عيد الميلاد، وهي فترة السلام للجميع. أجل أنت على حق، لكن ليس لدي شجرة ميلاد حتى الآن. إليك شرف الافتتاح. لا، أنت يا وودي، أنا أصر. معا يا والي. معا يا وودي. ها؟ ليست سيئة، لكن هناك شيء ناقص. الخاسر. مرحبا بالجميع، حان الوقت تقريبا لموعد جمع بيضة عيد الفصح السنوي. اجمع أكبر عدد ممكن من البيض المتنوع، وأيا كان من يجد أكبر عدد يربح هذا. إنه الأرنب العملاق من الشوكولا. أليس من الرائع أن أربح هذا الأرنب؟ نستطيع أن نتقاسمه مع التوأم. نتقاسمه؟ أو لا، أتدرب على هذه المسابقة منذ أشهر. أنا أفعل هذا بمفردي. حسناً، أصطحب أرنبك هذا لمشاهدة الأفلام في نهاية الأسبوع. لديكم 30 دقيقة. أوه، شيء آخر، من يجد البيضة الضخمة التي أخفيتها فإنها تعتبر بمقام 25 بيضة بالحجم الطبيعي. لتبدأ المسابقة. وجدت واحدة، وهي واحدة أخرى. وجدنا واحدة. انتباه يا شعب جمع البيض، باقي 15 دقيقة. علي أن أجد تلك البيضة العملاقة. ما بك باز؟ انتباه، 10 دقائق متبقية. لدينا ما يلزم في السلة. انظري إلى كل هذا البيض. أوه. وجدنا البيضة الرابحة، لقد حسمت اللعبة الآن. ماذا يحدث الآن هنا؟ باز، أتسمعني؟ انظري يا فيرونيكا، لقد ربحنا. هذا البيض الرابح. إنها خفيفة جدا. هذا لأنه بالون.
تدافع البيض. أتمنى لكم طيرانا آمنا. أهلا. سرقتما البيض الخاص بنا. تقصدين البيض الخاص بنا؟ أجل، البيض لنا. قل ذلك مجددا أيها الطائر غير القادر لما لا على تختار شخصا الطيران. بحجمك؟ لما لا تأخذين صديقك الجديد وتنصرفا من هنا؟ تعليق جيد عزيزتي. سترى أيها الصغير. لا شيء مهم، أنا أنظف فقط. وودي، حسناً، لا تستطيع صنع البيض دون كسر البعض منها. الآن لن يربح أحد الشوكولا. شكرا لك وولي. 3 2 1. ماذا حدث؟ لم لا تسأل وودي؟ حسناً، في الواقع خسرتم جميعاً. انظروا ماذا وجدت. أنا هو الفائز. آسف يا وودي، لكن هذه ليست البيضة التي أخفيتها. من الذي تتحدث عنه؟ أمي. ساعدوني. لقد أردت الأرنب لنفسك فقط، ألا تذكر؟ أمي. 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 هل من أحد جائع؟ حسناً، عيد فصح مجيدا يا رفاق. النجدة.